عسلامة يا جماعة، جيتكم بوصفة أخرى من الوصفات الرمضانية اللي هي وصفة المخاخ، سهلة مهلة وبنينة في دقيقة ما تحضر. أول حاجة خديت ملسوق قسمت على اثنين، وعندي غادي فرينة زدتها الماء حتى تحصلنا على ال texture هذيك باش نلصقوا بها المخاخ نتاعنا، وعندي القموعات نتاع المخاخ. خديت الملسوقة ثنيت لها الجوانب نتاعها شوية، وبعد لفيت القموعات فك الملسوقة هذيك ولصقت الطرف نتاعهم بك الفرينة والماء، تحصلت عليها مكيكة ومن بعد قليتهم. وللكريمة نسحق نص لتر حليب، 4 مغارف كبار نتاع سكر، مغرفتين كبار نتاع نشا، ومغرفتين كبار نتاع فرينة. نخلطوهم في البارد ومن بعد نحطوهم على النار حتى يقعدوا لنا يولينا بال texture هذيك. دهنتهم من الفوق بالزبدة وخليتهم يبردوا، وبعد كي بردوا زدت لهم 150 غرام زبدة pommade ومغرفتين كبار نتاع حليب مركز محلى. نركضوهم حتى يولينا كيما الموسلين، ومن بعد زدت لهم 100 غرام فاكهة مخلطة. ومن بعد عبيت الكريمة هذيك في poche باش نعبي بها كالمخاخ نتاعنا، والجوانب نتاعهم غطستهم في ال pistache، وذيك المنظر نتاعهم مش مشحرة، فما كعبات كيف شحرتهم، وانتم كيف تحبوا، تحبوهم مشحرين ولا من غير شحور.